الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك يا أم الأئمة الهدى، السلام عليك يا أم الحسن والحسين سيدا الشباب أهل الجزار، السلام عليك يا فاطمة سيدة نساء العالمين رحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا أئمة الهدى، السلام عليكم يا تراجمة وحي الله، السلام عليكم يا أهل التقوى، السلام عليكم يا أهل النجوى، السلام عليكم يا أولاد رسول الله، السلام عليكم يا أئمة البقيع، السلام عليكم يا حسن المجتبى، السلام عليكم يا علي بن الحسين زين العابدين، السلام عليكم يا أبا جعفر باقر العلوم، السلام عليك يا أبو عبد الله جعفر بن محمد صادقا في الفعل والقول ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان، الأمان الأمان من فتن الزمان وشرور الزمان ومن نزول البلاء. السلام عليك يا إمام الإنس والجان، السلام عليك يا قامع الكفر والطغيان، السلام عليك يا دافع الظلم والعدوان. سيدي عجل الله تعالى فرجا وسهل الله مخرجا، واجعلنا من أنصارك وأعوانك وشيعتك ومحبك ورحمة الله وبركاته.